قبالي تلتسر متى تلتسر من جد قمايا شو خلانا بقرايا ونعرى بين إيوانجاليون متى قباليون تلتسر. I'm reading from the Gospel of Matthew chapter 13. نقرأ من إنجيل متى إصحاح 13 من العدد الأول من جرجة قمايا from the first verse. بأو يوم أبرطل إيشو من بيتا وتيولي على مرزة ياما وكن شرابة تشيلون الكسلة هدخا تسقلي وتيولي جوجامي وكل كنشة كليوا المرزة ياما وملبيلي رابط متالي ومري بلطلي خازراء الزراء كد بزراية وبرزرة إتوا تنبيلي المرزة أرخا وتيلون طيري والقتلون اللي وخينا بيلي الأرقى جيبانتا إيكت لتوا أبرا رابا وبجلدوتا متشنة مسابب لتوا لعمقا أبرا يمن زرق لشمشة قدلي وسبب لتوالي أقرا برزلي وخينا بيلي جو كتوة وجروسلي وجروسلن كتوة وخنقلن اللي إينا خينا بيلي على أرقى شمنتا يعني أرقى سباي أبرا سباي ويولي طنياتي إتواب أما وإتواب إشتي وإتواب تلاي من إتلي نتياتي لشمايا شمي مسيميتون بالا ده جرجا سبب إن القاية جرجا مرشانة من إتلي نتياتي لشمايا شمي جرجة أسرة وتيلون تلميدو وأرداد أنا من جرجة أسرة هالشواء السر إلي إديو شراية كارازوتن مدري طلابا من نوخن خنواتي خطواتي كاد مسيميتون بالا من جرجة أسرة هالشواء السر وتيرو تلميذ الكسلي وبوقرن مني قامودي همزومي قامودي متالي همزومي وتأماي جوب لي ومرئ اللي اللوخن بياشلي يوا تطئيتن رازت ملكوت شمية إينا الآني ليلي بيشا يوا سبب من إتلي بتبايش يوا ومزيدة اللي ومن تلتلي وبقاوند إتلي بتبايش قيلة مني بداها همزومي ون أماي متالي سبب غزايا لي خاسي وشمايا لي شمي ولي برمي بشلا تممتا بدياي هي مزمت إشايا نوية مري شمايا بتشميتون ولي برميتون وغزايا بتخازيتون ولي يطئيتون سبب خلم لي لبت أما ونتياتي يقرنن لشمايا وعيناي طملن تلاخزي بعيناي وشمي نتياتي وبرمي بلباي ودايري وبسمنن إينا أختن طوي العينوخن كي خزي ونتياتوخن كي شمي تروسا بمارا ونقلوخن رابنوية وزديقي شوتلن الغزايا مندي تأختن بغزايتن ولا غزيلن ومندي تأختن بشمايتن ولا شميلن آمين مريم بارخ مزمان وقال شيخ صالح مدري وطالبخ من مريم يا والله خا أجرتها من داها هي مزمن دي قد ماسخ مجد برمخلي نيشن ماريا من أجرتي مودي لأجرتت ماريا قال بدن جرجيت قليلا هللويا امين باب الالان خايا داخيت شرايا مري انا ايمن سبيقا ايمن زبون لما صمت ممتن خا اجرت روخنا دقا كل خنواتي خطواتي إن روحو قديشة التي بري بتشج بني وراد طلابة من مشاخت دروخة قدشة السبواتي والنتيات خنواتي خطواتي
قات مجد إيمتي مزمن بلطة من بومي بلطة مشيخته بمش خدرو خد قدشا وهل عادة خنتياتت خطواتي وآخنواتي بيشات قرتا على خايا أخي مزمن روخانتا وبيش مطيتا ويوطنتا خب أما يقول بواتت كل شمانة بيشمع قديشة مار باروقن إيش مشيخة قخقرت على هن باب الخايا آمين هللويا آمين شو خلالها قدمنا جرجي ودا باسوقة قريل بخزايا خوارن شوري لهم زومي أن طيبها بمسالي من دي قمايا بيخ يطخ مودي لمسالة يعني يطخ مسالة مودي لي متلة يعني مسالة يعني parable يعني أمثال مثال مودي لي مسالة إلي خاقست بيشمرتا قمضيتت خا من ديخينا يعني خاقست بشتا يعني ضيتا بيشا همزمتا ومرتا بيد مالبانا قد ممطي خانيشن بتخالي البانا خينا بيت مسالة بود بيش بش بايش اونيشن بشقا قشمانا إلي مسالة ولا خمارن مبلوخة لي مسالة يعني ملكلي أمثال من خيوط دبرناشا بي مضعي من ديان الشميناي يعني قصتي بغراناي ضي الكس أما وكس كلن ويدالي قد مضعي من ديان روخناي إلى شميناي من ديان شميناي بتباشق لقالن وبتمضي لقالن بيت مسألة بيت مسالة آني يطخله وخيخله وخزخله إينا هرديدانا بيت مدوقله بيت من دياني روخناي آني إينا من دياني شميناي أنا مخشاوي ون هرقوداها برياشا وخ إن إيت بوشاقة من دياني روخاناي بمن دياني بغراناي بس إيتن من دياني بيشي قرية رازي ين سري زيمون سبب كل من دي لامث خزيانا إلى روخانايا بياشي خجبنا إلى سرة إلى رازا ومن ديت إلى رازا آوند إلى روخانايا آوند همس من مريا ملوب للا قالن ومضوي للا قالن واجب بيلا يطخلي بيطروخة ورنشخ بيه بيطروخة ولا بخلي بيطروخة قامودي مسابب إلى من دياني شميناي من دياني شميناي برناشا بغرنايا زعمت إلى ماصي قابلة من دياني روخناي إلى شميناي برناشا بغرنايا زامت إلى قابلة وزامت إلى يطيلة قامت هدخة خامندي بتأمرنا وخون مسالة يعني مثالة يعني مثال يعني parable ليلة قداونت إلى مقشية لبه وليلة قداونت إلى بيايا آتم عين دي تلخزي يعني آتم نتيات دي تلشمي يعني مقشي لبه دي تلقابل وهبديد أنا مسالة ين متالة ين parable ين مثال ليلة قناشا ليلة قبرناشا مكسلانا ليلة قبرناشا مكسلانا قا كسلان قا lazy person قامودي سبب خمري من دي قمايا جارك حوالي شهوة وخبة قشميتت مسالة وقبلتت مسالة خلينا مزوم خلخها همزمت مريم حوالي خبة وهاوي بشيطة قد شم مسالة وقابل مسالة ويطي وقابل من دياني وروخاناي بخزايخ تلميذي بتاعي للخاني جو جرجت من دا باسوقة قريلة
باقورنا من مارن يجرجت أسرة قمودي بمسالة همزومي وتأماه زيمون لمر قمودي همزومي لمر تلميذي قمودي أمن همزومي بمسالة لا قمودي همزومي بمسالة أماه من دي من يعني ببراشا وخلخها كت قم داها مارن حالة ليو شريا يلبانا بيت مسالة هم زمة لمارن بوت شرعت يعني ناموسة هم زمة لبوتنوية من أتيقتا بوت يلبانا بوت جاني بوت واتي بوت تاتي إينا حالة ليو شريا همزومي بيت مسالة بس من داها قباليون بضايخ مارن إيمت شريلي همزومي بيت مسالي تيلون تلميذي بقرن قمودي همزومي وتأماها بيت مسالي لخمارن من دي تري بتمضيلن من دي تري بتمضيلن مسابة بشلا يولت اللوخن قات يطيتن سرت ملكوت شمية قداني لا بشلا يولتا بس مسالة همزومة لمارن بيه إلى سرة بوت ملكوت شمية وآونت شمالي وقابلي إلى أناشت إلى بشيطة وكبينة وصية لها مزمنت مريا وبتياول برست قالها مزمنت مريا أودا بالخانة بخيلة روخة قدشة قو خيوتي دي أجبت يطي سرت ملكوتا زيمون إلى سرت ملكوتا باش يوي قناشي بشيطة آنت إينا كبينة وصية اخديوخن بمال لمارن قالوخن بياشانا جلية سرت ملكوت شمية إينا قداني ليلة يولتا قاد برمي بس مدري بتبقرخ مارن قامولي بيت برقي قامولي بيت آني يطي قامولي بيت أب آني آتي تياوتا مارن كلشي كوتا داخ على هبيايا لكل برناشة يمتشمي وقابل وآتي وتوب وقابل مريا قد هاويلي ساما قوم الكوتا إينا هرديدانا على يوالي آصدوتا إيمت برناشة مقشي لبي وداور نتياتي وعاصم عيني مناي ليون سنيق الهمزمنت مريا ليون سنيق الشم من همزمنت مريا ليون سنيق خزن خقرة مريا ايجا قداني لبشا يولتا سرت ملكوت شمية مارن همزوميلي سر ملكوت شمية مدري بتبقرخ مارن جاني لخمري قالوخن بياشلا يولتا قد يطئيتن سرت ملكوت شمية مو دينا أن سر مارن هل خطوسة بدية رابي سرت ملكوتا إيتن أني بياشانا طشية من برناشا لا برزاية آلاها إلا برزاية برناشا آون اختمرن دوارة للنتياتي وتشامل الآني ومقشوري لبي إينا سرت ملكوتا بياشانا مضية جوه مزمنت مريم بياشانا جلية جوه مزمنت مريم إينا مارن داخي أخن يطخلة أن سر ملكوتا اختمري قباليون تلتسر إلى قباليون اتمسالي تمثلي خدش بياشا 8 مسالة بياشا نميرة قداها قباليون تري مسالة إلى بوت زروتا وزرانا مسالة قمايا قطوسة همزوميلي بوت
برزرة وأرقى، برزرة وأرقى، مسالة رئي إلي خطة وزيوانة، خطة وزيوانة، مسالة طلع إلي بوت خشون إلي بوت خزينة ين سمتا خزينة جو خقلة، ومسالة أربا إلي بوت مرجانيتا خزيالي زونانة مرجانياتي، ومسالة خمشة، مسالة خمشة إلي بوت دندكت خردلا آين بيش زريتا ومتشنة وبيشا إيلنتا، ومسالة إشتا إلي بوت خميرة متولة بختا قطلا كيولة قمخة، ومسالة شوا إلي قردة صيادة نوني، يعني شبكة صيادة نوني، وأنا تروبيلي صيادة قيامة ومسقلي نوني رابي منا طاوي ومنا خربة، ومسالة ثمانية، مسالة ثمانية إلى بتملبانا أخديو أخديو ريجة مريا آون بياشلي تجبنا بمارلي آون إلي تجبنا أخ صبرا قد مال بهمزمنت مريا بيت مبارت من خزينة دي من ديانة تيقي وخاتي ويول أخمي خلطة روخانيتا أني ثمانية مسالة بخالة مريا بتحويلي كارزوياتي بديها قدنا يوماني تيلا قدنا خشيباني تيلا بيتايا إينا خزيلي بوش إينا قالتا جاتوخو بوت مسانا قامودي لي نيشت مودي لي نيشت مسالة وقامودي لي مسالة وقامودي مارن هم زملي بمسالة وبخرتا هم زمخ بتسرت ملكوتا وإينا ويلندانا إديو بتشارخ بخامن مسالي ولابخ ويطخ داخي ما تخلي قبل الخانق وخيوتن يان داخي بتشقلخ من نديه خيوت رانا روخنايا. هاليلويا هاليلويا. اللوخن بياشالي يوا تيطيتن سر ملكوتي شمية، سر ملكوتي شمية، أنا مزوميون بوت سرة ملكوتة شمية، لا سرة برناشة، يعني إيتن ممكن شبيه وخ سرة برناشة متللة جو أجاني جو يبان أجاني، إينا سرة ملكوتة شمية، أنا همزومي لي مارن بدية وهي مزمنت مريا همزومي لبدية سرة ملكوتة شمية. قطوسة أمر النوخون أسر بوش إين نقايا أو تواجب إلى هاوي خمول ببدية هاو ضية بدية إلى سرة جشمنتا، سرة جشمنتا، سرة تجسد. The secret of God in flesh. آلاها بيتبغرة لمن جو طيماتيوس قاميتا وطيماتيوس قامتا قبل ينطلع جرقت اشتا السر مودي بمالا له مزمنت مريم بشاري رأيت قورلي سرة زديقوتا ينت سرة كينوتا بشاري رأيت قورلي سرة زديقوتا ينت كينوتا آلاها بشلي خزيا بيت بغرة، آلاها بشلي خزيا بيت بغرة، وبشلي مكشطة بيت روخة، بشلي مكشطة بيت روخة، وبشلي خزيا بيد ملاخي، وبشلي مكرزة بدية جو كل أمواتي، بشلي مكرزة بدية جو كل أمواتي، وبشلي مسقى بيد خقرة، بشلي مسقى بيد خقرة. أهلي سرة أخوني خاتي إن مجت ما تخلنيش الداها سرة قورة اتآلهوتها إيجا بضايا وخ خامن سري إن نقاي اتملكوت شمية بشاري رأيت قورة لآها سرة آلاها شريلي قو بغرة آلاها تيلي من شمية وشريلي قو بغرة بيشلي مكشطة بيطروخة بيشلي يعني بيشلي
تبرر يعني بشلي مضعية قد آها شريت آلاهوتا قداها بغرة برناشا كت بغرة برناشا إلي بغرة لا قديشة إلي بغرة طمة إلي بغرة طينة خطيتة إينا هرديدا أنا مضوي قال لا مضوي قال لا بغرة شريل مشيخة جاوي إيوة بغرة مكشطة بيطروخة إيوة بغرة مكشطة بيطروخة ليلي أخ بغرة دي ودي يغديخ إلي بغرة مكشطة بيطروخة تاخي بدايخ قودانت ويتا مودي بمارا لهم زمت مريم روخت قدشا بتشاري الله قوا مريم تولتا روخت قدشا بتشاري الله قبت هذخ آون بايش بطينة بيكيسخ برونة الله يا بتبايش قرية لتلي بابا بغرانايا لتلي بابا آدمايا إتلي بابا شميانايا قورلي سرت قديشوتا يند زديقوتا يند كينوتا علاها بشلي شريا بيت بغرة مدري أخواتي خطواتي خبيوة مارن قدانت ماموديت تمارن قدانت ماموديت تمارن وباروخن إيش مشيخة أخبرناشا إيمتيلي قد تمم كل كينوتا يعني قد مضي قبرناشا كل نويوتا واجب إلى هوية تممتا داخل إلى كتيوة بدي شقل مامودي تتمية إيمت بلطلة من مية قالت إلى من شمية آهلي بروني خدايا بشلي خزيا وروخة قدشا بيت يخنا شريل المارن أخ يونا مخزيلي ورديدانا قال مشمية آهلي بروني خدايا آون بيه بسملالي قورالي سرا تصديقوتا ينكينوتا آلاها بشلي خزيا بيت بغرة بشلي مكشطة بيت روخة بشلي خزيا الملاخي بشلي مكرزة بدية كل أمواتي وبشلي مسقى بيات خقرة الشمية هللويا أهلي خسرها أو تواجب بيلا زي ما إيمت همزوم إلى همزمت مريا قداقي بالين طلع من طيماتيوس قامتا بورس ليلة من ناقص إيمت همزوم إلى بوت أبسقوبي وقشيشة وشاماشي أنا باشي تجبني قملبتت همزمت مريا قجريت أطشا بمارلي واجب إلى هاوي ملبي ومضية بدآها سرة قد ماصي منطقها يلبانا كل عامة واجب إلى هاوي مضية وملبي بياها سرة بداها سرة ملكوتا قد ماصي وملبي كل عامة ألتت باشان تخمري سر بوش إين نقايا إينا بياشالي هل هدية مكوسيا من رابي برناشوتا آنت لنم ياسا قبل المارن أخ آلها شريق بغرة قامودي وبآنتين قبول شخلوب إلا تخمنتا قد يوي خقرة بالسودة قبريانا من تياوي خقرة قداوند بريلي كل مني مودي بمارون بداها سرة مدري سبب إن قايوت اداها سرة إن يطخلي وإن برشخلي وإن قبلخلي بيطروخة بتيطخ وعجا بتيو خقرة قبريانا سبب
سبب بريانة تشريلي بيد بغرة إيوة قمت باريوة قو بغرة، يعني بابا برونا وروحها قديشة لا شوريلي بارت شقل برونا بغرة برنا شايا، لا برونا إيتوت دي كيان دي إيوة من قمت شاقلوا بغرة برنا شايا، إيوة أم بابا ورديدانا أم روحها قديشة طول وانت اقنومي طول وانت تقنومي تآلهوتا إيوة من قمت شاقل وبرونا بغرة برنا شايا السرة وانت بوش اين قايلي براشا يطيني بياشيلي هل اديوم يوما طشيا قبوت هادخ وبنت قرايلي جاندية كريستيانا ليل مياصة الشاق اللي بيطروخة قبوت هادخ بخدار المندياني بغرناي قد يول خقرة قا بغرة وقا بريتا بالزودة من بريانا إن يطخوالي سرت داها زديقوتة آلها إيجابت يطخوا وبتيوخوا خقرة قبريانا بالزودة سبب بريانا لي خشيخة يوخلي خقرة قبوت هاتخا إيمت همزومة لي قيوخنا قبليون قامايا قيوخنا قبليون قامايا براشيت ملتوا مصيتون اللي أنا همزومي ون بخا همز من خيتا براشيت ملتوا وملتا كس على هوا وآملتا على هوا في البدء كان الكلمة وعربي كلمة أخشت كلمة إذا قصورة إذن ملتا وإذن همز من ملتا إلي كيانا على هايا ملتا إلي جوهر الله قبوت هذا خلي بمارا براشيد ملتوا وآملتا الكس على هوا وآملتا على هوا وآملتا بمارا ليوخنا شقل بغرة برنا شايا وشريل بأرلخن وغزيل خقرة إخيدايا من بابو زيمون شريل أرلخن بمارا ليوخنا وغزيل خقرة دي ورديدانا برد شريلي وغزيل خقرة يولي زيمون داخي برمخلي سرة آونت إلي قورة سرت آلاها الشريلي بيت بغرة إيمت باشخ ويي قوم الكوتا إيمت باشخ بريي قوم الكوتا إلا هاوخ بريي قوم الكوتا لماسخ يطخلي سرة بتهم زمخ باسي وبيت ملبخ باسي إن لخ بريي جاوي قوم الكوتا ليطخلي باشولبانن وملبتن وشميتن لتلا خبيدة سبب قد يطني قالك هاون بريا قوم الكوتا يونا في الخطوسة كانت محمزومة وخبوت مسالي يونا في الخطوسة أرعنايا كانت همزومة وخبوت مسالي قاموا تيوخ كلن تيوخ مشاخطة يعني تيوخ مهاجرين من أتروات خيني يمت آتغل دا أترى إن لا شقلخ سيتيزن دا أترى لما صخ أوذخ فوت ودا أترى لما صخ هرديدانا أوذخ نومينيت ودا أترى قمودي سبب ليوخ سيتيزن إيما بتهاوي لنها قوتا إيما تشقلخ سيتيزن داها أترى إيمت شقلخ سيتيزن داها أترى وهرادرقو أترواتي خيني إتل مشاخط زيني إلا شقلي سيتيزن لتلها قوتة أودي فوت لا لتلها قوتة أودي فوت سبب حالة لينا خجبني من ناشط أترى لا يطخلي سرت ملكوتة شمية إلا هاو خوية سيتيزن إلا هاو برية يعني برية قوم الكوتا قبت هذا خيلي
قبت هذا خيلة مزمنت مريا أخواتي خطواتي جو إيفنجاليون تي خلناقي بليون تلاخاقي بليون كامل همزومي لبود بريتا جو ملكوتا واجب إلى هاوخ بريه جو ملكوتا لا بريت من بغرة ولا طمشت قومية أخيار سورة لا سبب آنتهم زملة عمارا اخكبنا وصاوة وتيل القسمارا مري رابي بضايا وقت اوانيو البانت آت ملو بتلي واني اجيبوياتت آت بوادتلي لما صبرناش اود له إلا هاوي من آلها انا برياشا ون مارن بمارا لنقديموس انا برياشا ون كت آت اتلو خيلة على هايا سبب اني نشنكت آت بوادت له لما سأعود لبرناشا عادتي إلا هاوي من آلها هاني قديموس بس اتلو اختبرو صاوة قد يطر زيمون داخل لخا يمتقرين قداقي باليون وبتمكملن بخيالة مريضية داني براقة لبغزايون داني جلدوتا براقة لمقامي بغزايا تلميذي ببشيطوتا بيتاينا وبتباشيون وإلاها ذاتت سرة ملكوتا نيقاديموس أوبن إيوا ملبانت ناموسا يعني ليبيوا ومطي خبرغا كسوداية إنا رديدانا سرة ملكوتا لبش لي جليا قالدية هات لمكبالي جاني وتيلي ومر داخي مر لا واجب بلا هاوت ويا مدرش واجب بلا هاوت بريا جاهد تري أنا ناشا قوة ممكن نيلا من اشتيويري ونقديموس أنا سيبوتي مدري أوري كيسة يمي بيشنوية لا نقديموس أنا ليون همزومي بيت بغرة أنا ليون همزومي أموخ بيت بغرة أنا ليون همزومي أموخ نقديموس بالبغرة أنا همزومي من أموخ بيطروخة وروخة إلي بالخانة شمينا إلي بالخانة برناشا بريتا خدت ليلة بإيدة برناشا بريتا خدت إلي بالخانة علىها باش ويدا أو بالخانة بخيالة روخة وجا أي بيشت حصلة بيشت بريا مدرش إيجا بتيطت قروتت سرت زديقوتت علىها وإيجا بتبرشت لا متتلي بريانا بش التخ من بريتا إيجا بتخزت لي بريانا دائم وخزت لي خقرة بريانا وخزت لي خقرة مشيخة قمودي هل اديوم يوما رابي من برناشي لينا مياصية خقرة قمار نيش مشيخة سبب لينا بضايل سرت زديقوتا لينا بضايل سرت على هوتا لينا ببراش اللي مارن ايش مشيخة من برناشا قبط هادخ لينا بضايل سرت زديقوتا كما إلن قاتانا قماني باش جليا قداونت إلي بريا قوم الكوتا آونت شاقل سيتيزن بريتا خطا إيمت شقلت سيتيزن إيمت شقلت سيرتيفيكت اوف سيتيزن بريتا خطا إيجا سرت ملكوتا بتباشي جليا قالوخ لا خداخت همزومي لمارن قداني ليلة بيشتا يولتا قد يطي سرت ملكوتا قالوخن بياشلا يولتا قد يطيتن سرت ملكوت شمية هللويا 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 تبينا وتخوني يطت سرت ملكوتا
إيتن سر خيني زودة من شو سري همزومة لبهاسة أنا تقيلة قوها مزمن مريا قوكتاوة قديشة كانت ألطت باشمتها وبخام منها أنا لن بخسايا كانت برناشة شقيل الليلة وما لبديها اخسرت ملكوتها وبإني لبشيطة إينا هربديدانا بشيطوتها بتأتيا إيمت هاوخ سيتيزن إيمت هاوخ بريه قو ملكوتها إلقى بتيطخلا أن سري بشيطوتا بسنايوتا بتقبلخلا وبتيطخلا ومنها سر وانت إيوة سر تقشممتا وديشقلي من داني كلها وقتهم زملي بوتسر قشممتا يعني سر التجسد سر the secret of God in flesh اتيو أختي مصيلي هم زملي قالوا خون بود سر قشمنتا سر التجسد بخيلة مريا بتمكملخ كرزويات انتي بيتايا بود سر خيني ختمة منا بتقارنا قالوا خون أختي وبتيونا وجرقي وختمة منا بتهمزهم من بدياها الإين قايوتا دياها أنت إلي خمناها سرت قيامت دبرناشا من قاوة ميتي ودتري ادطلا إلي سرت يصورة بالقورة وبالبختة وابديدانا بالمشيخة وبالإيتا وشركة سري أنا بياشنا قلية قوها مزمنت مريا إينا باشي دية من كل خط هاويلي بريتا خطة كل خط هاوي بريا قو ملكوتا بسنايوتا بتيطيلة سرت ملكوتة شمية إينا لما صت يطتلة شماني مخبى وفرجاني مخبى لما صت يطتلة إنهالة ليود بريا إنهالة ليود بريا مدرش ليود بريا قو ملكوتة شمية إيمت بيشت بريا إيجا بتيطتلي وبريتا إلى سناي إلى كليك إلى أختي كليك يا ولدت لبا قمريا وروحها قديشة بتشارب الخانة قو خيوطو وبتيطت سرت ملكوتها ومناها إيوا سر قشمنتا آوتهم زملن اديو بهاسي وخيلة مريا بتمكملن بكارزوتي تخشيباني تيلا بيتايا وهرديدانا المسالة قريلن اديو بدياها ومسالة قمايا قريلن آوت إيوا مسالة برزرة وأرقى وقد يطخ قيمة ياول أو برزرة طنطا قو خيوتي كل خامنيني آمين إن هل هدية أخوني خاتي لاوت ويا بريتا خبتا قمل كوتت مشيخة هدية لدانا قد صالت أصلوتا أمي ويوت خيوخ بشاري روتا ومن كل تلبخ يوت لخيوخ مشيخة صالي أصلوتا مرباب ألهن خايا بيتايا ونقمترون زديوخ موضوعي ونبخطياتي قاموا وبماذا ون هيمار أنا خطايا ون وخطيلي اللخ قبال النخ ماريو باروكي قبال النخ تاش قل لبي ودلي بتمعمر ودلي مسكن قديخ شريقو لبي مارن ويمارت خيي هي ريقة خيي قديخ وبياوي ونقوله مارن من إديو وبار بتخيل قديخ كل يومان تخيي بشمة مارن بارفن إيشم شيخة قاخقنت ألهن باب خايا آمين مريا بارخ لوخون خنواتي خبيوي مارن إيشو مشيخة بتخزخ لوخون هماشا خديو بصيخي دا يوم باباواته وبكل يومان تخيوتوخون هديدانا خازخ لوخون قو خلمت دياني خلمت خشيبة كل خشيبة صاد حديث بياشة شارك كي هاويلن خلمت أخ إديو وبتمكملن خشيبة تيلا بيتايا الخلقت الترتي من داها كارزوتا بوتسرت ملكوتا وبتمسالة مارن وقد ماسخ يطخله وبرشخله واجب إلى هاوخ بريه دو ملكوتة مارن ورديد أنا كل أربو شيبة إتلن يلبانا مشي خايا
صار شوا ورمشة دانت استراليا بس هاويتون أمن كل أربو شيبا صاعد شوا برمشة كل روتا إتن سلوتا كي جمخ ميدالي خنواتي وخطواتي قزوم كي جمخ ميدالي كي ودخ سلوتا إن إتلوخ باعوياتي ومطلابي شدرت باعوياتو وبالصالح قديو آمين مريا بارخ لوخن مريا خلل لوخن مريا هاوي لوخن خوشم بشلامة وشلامة مارن هاوي قلب بواتوخن آمين